خل اسوي هيك مثل ذول المذيعين الضايجين اللي ما يضحكون. حياكم الله، نشرة لأهم الأخبار نجرشها لحضراتكم من فوق التنكي الخاص بدبليو سينا، فأهلا وسهلا بكم. ارتفاع حاد في درجات الحرارة في العراق، الأمر الذي يؤزم العلاقات ما بين الدوش والمواطنين. 50 درجة مئوية، ماكو هيك حر. الباشا ما انصمتت بقدنا، بحيث هسه المواطن عندنا مشتي وجاهز بس تحميه وتاكله. البقى كنا بحيث ماكو هيك بق. البقايه من تجي تاكلني عبالك كلب، والله هذا دا يعضني، مو بقايه. البقى هسه فاتح باب فيه مفتوح بوجه المواطن، ينزل بكيفه، ينزل يسحب دم بالفراوله، دم بالنعناع، دم بالبقدونس، اي شيء متنا. طلع هذا الحار طلع عنا كل الزواحف والافاعي والحيايه كلهم طلع عنا، بحيث افوت غرفه الخطار القى 4 حيايه قاعدات ولا ترجع على رجل على السبلت ويتفرج على MBC. اقول هن الله بالخير، تقول لي وخر من وجهي. لهالدرجه هاي ماكو، مو بيوت، صارت ناشونال جيوغرافيك، بحيث بيتنا بس عايزه هذا بناشونال جيوغرافيك اللي يحكي. فعلا انتشار واسع للافاعي في العراق. Sorry, the number you're trying to call. في الحقيقة هنالك أنواع كثيرة من الأفاعي في العراق انتشرت مؤخرا، فمنها الجبوري ومنها القيسية ومنها الأفاعي الجنوبية والشمالية. متنا منها الحر هذا. هسه المواطن بالعراق عندنا الدبليو سي بالنهار ما افوت لها لو يجي شو منو مخبر عاقل افوت الدبليو سي والماي نار يصمت صمت. اذا اروح اذا انحصر افوت الدبليو سي هسه، وبعدين شو يصير بالشو اسمه المنطقه الخضراء مالته تنشوشو، والله ما افوت لو لو هنا توصل. عايز المواطن انا نصيحه منا، لو توصل هنا من تنحصر ما لليل احفظها كمسوده، وبالليل يبارك وتفوت شو اسمه مالتك المنطقه الخضراء مالتك من الغسيل تصير شاورما وبكيفك بعد اذا انت تخاف عليها. او احنا هسه بالعراق صرنا هاي عندنا هاي الطريقه بالبريج، بدنا نخلي ثلوج، لازم نخلي ثلجه به على الاقل حتى يحافظ على سلامه المنطقه الخضراء، بحيث حتى الخطار صار من يجينا ويريد يروح للتواليت تنطي البريج بثلج، يقول لي يا ابن اشترس لي عرق، خما عرق حاط لي ثلج. ماكو الشمس، يعني تخيل الشمس عندنا توزع حراره بكيفها، فاتحه بث مباشر. بس بالعراق الشمس فاتحه بث مباشر، وبكل الدول ماكو، بس بالعراق عندنا فاتحه بث مباشر وتشوف فانزاتها. اوضاع امنيه ودوشيه وطشتيه صعبه، ومواطن يرفض اخذ الشاور في زمن الماء الفاير. نعم عزيزي المواطن، فهذه هي دقات شهر تموز الناقصه في العراق. كان معكم من بغداد مختار طالب لقناه لا وجود لها اصلا.